يعني فعلا شهر مجمعنا على ريحة الجنة وحب الخير، مثل ما قالتها نجمة الذهبية نوال الزغبة، الغالية عليكن وعلي. واللي قال بال social media برمضان trend number 1 برمز ايلون ماسك. اللوكات والجمال والحضور الحلو، هيدا كله بعد ما عرفتوا شو عم نحضر، شو عم بتحضر ألبوم جديد. أنا قلت عم نحضر على أساس أنا عم بغني. صارت معنا على الهواء. ألو الو، هلا هلا. عم نحضر، ما انت انا وياك عم نحضر، انا وياك ومارسيل. بس بحب خبر المستمعين اول شيء مرحبا ورمضان كريم يا رب. الله اكرم عليك. يعني انت بحياتي يعني حدا كتير مهم ومرافقني بكل ثانية بحياتي. بخلي لي اياكي. انا هلا بضيع يعني وبطل بعرف اسالك، بطل بعرف اسال بطل اعرف اسال هلا وبروح لفيرو بنسى فراس. حبيبي انت، خلي لي قلبك. اول شيء بدي اقول لك الف مبروك، قد ايه نحن مبسوطين هيك بهالنجاح الحلو اللي صاير بشهر رمضان. كنا عم نسمع يا حبايب الاغنية رمضانيه، خبريني كيف هيك خطر على بالك تعملي اغنية لرمضان السنة؟ بصراحة مارسيل هو عرض علي الغنية وحبيت الفكرة، وانا بس فتت غنيت بهالغنيه وهو اهتم بكل شيء ويعطيه الف عافية. قد كيف لقيتي لي ال AI؟ وانا كثير مبسوطة اني قدمت اغنية بمناسبة هالشهر الفضيل. يعني اغنية كل سنة حتنذكر وكل سنة حتتغنى وكل سنة حتندعم. يعني الحمد لله انه توفقت بهيك غنية يعني بمناسبة كثير عزيزة على قلوبنا. وبتشبه مصر الغنية، يعني بتشبه شهر الخير وبتشبه مصر تحديدا هيك. يعني صراحة رمضان كتير حلو بمصر. ايه. يعني بتحس عن جد بأجواء رمضانية. صحيح. صار عندك 3 أغاني أنا بس زور مصر ما في ما أسمعهم، هنا القاهرة ويا حبايب، وشو بعد وحدة ثالثة برأيك؟ انت قلي. صوت الهدوء. هودي الثلاثة بحسهم انا لازم انسمعهم بمصر على طول، لهم هيك، لهم هيك خصوصية. وال AI كيف لقيتي لي هالنسخة الشبيهة؟ ليك هلا الاصل أنا الاصل ما كان الاصل عندي وقت صور. ايه بقى، وانا كنت حابة انه ما اكون موجودة بال music video. بقى بس حبيت انه يكون لي لقطة وعملناها AI. وبصراحة انا كثير حبيت الشغل بهال video clip وال AI يعني فتحت نفسك على ال AI، شغله حلوة بتساعدنا بكثير امور. ايه فتحت نفسك على ال AI. فتحت نفسك على AI. معقول بالالبوم نلاقي كليبات AI؟ اكيد. والله مشروع موجود. اكيد ما حيكون كله AI. ايه. حيكون في اشياء ايه AI.